في تيشيرت لإلك. بالمثل مكتوب هون بال SMS امبارح، خولة تحكي على عزوز وابراهيم، خولة تحكي على عزوز وابراهيم، ويحيى عم يحكي على ميشيل عزي. لا تمزح. والله شوفها، خولة تحكي على عزوز وابراهيم، ويحيى حكي، ويحيى حكي. لا لا لا، يحيى حكي ميشيل. لا اخوي ان شاء الله. خولة تحكي على عزوز وابراهيم ويحيى، يحيى حكي ولا حني؟ حكي حكي. اخوي انت بدك تجيبني مع ميشيل عزي. شو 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 يحيى شو؟ ما مبينة. هلا اذا هن هي حي، اول وحده حي والثانية تي. حني ميشيل عزي. حني. يحيى حد. شرف خاص بس مصدق. يحيى خلص خلص. لا يا اخوي لا. اكيد لا. يمكن بال SMS، اكيد عم نطلع على ال SMS، مش نحن عم نطلع على. خولة تحكي على عزوز وابراهيم ويحيى. ابراهيم ويحيى. خولة تحكي على عزوز وابراهيم ويحيى حتى ميشيل عزي. يا لطيف شو هالخولة. خولة يا خولة. شو شو هون هون شو؟ بعرف بال SMS، بال SMS تبع الامور وتحت. ايش هاي؟ مكتوب خولة عم تحكي على عزوز وابراهيم ويحيى وحتى ميشيل عزي. عم تحكي والله. اي والله. ايه ايه ايه. هي مكتوب. اذا انت تحب ديالا ولا شو واغنية انتو السراس. لا عم يحكوا مع بعض من ال SMS. لا اذا انت تحب ديالا. لا لا لا، في انتو السراس وبغيت اسال اذا انت تحب ديالا، عم بيحكوا مع بعض، بيكونوا عم يعملوا شات مع بعض. بدي اشوف انا، يلا خلصونا. والله في SMS. والله في SMS والله. You look nice here. You look very nice here. هاي نوسة. هي ال pose تبع ال digital عملوها. منتدى محمد باشا الرسمي، يا الله. يومان. يومون. يومان. يومان. مان ولا او هي؟ يومان تو. يومان. سويتي يصوت حق متعب. حلوين مسجات. يلا يا زلمة خلصونا. في منهم عصينهم حلوة كثير هي. فيها ناصر. ما كثير حلو الفيلم. إيه. مو ما حلو، ما مبين. شوف ده كان SMS night. هي نفسها نفس اليوم، ليك هاي نفس اللقطة. خلصوا. طيب ناصر استنى. Remember؟ ها ليك هي الصورة عم غني مع هي. بتعرف يا باشا اذا قاعد شوفوا شوف شوف هي تبع البراميل، تبع البراميل. يعني شو هذا العضلات؟ شفتها شفتها؟ بتجنن. هي شو غنينا؟ لك لما كنا على البراميل والله نسيت شو غنينا. براميل. ناظر لابسين. لك عضلات وليك. ايه شو لما هي اول ما دخلنا. ايه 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 مزبوط. نورة. اول ما دخلنا بتتذكر كل واحد فينا. شو شو؟ انا كنت موجود بهيدي. ليكك ليكك. انا رقصت 3 مرات صرت هيدي بس. شو محلى ايدينا كلها رافعينها. This is nice. نحن نازلين على الباب. شو هيدي؟ ثانية. شو مكتوب تحت؟ ما تبع مقصوط معطوشة، هون بس تبع لقب مع لقب معطوشة. معطوشة اللي تحت، بس شو عم نساوي كنا هون؟ هي على تختي مسطحة. هيدي وين مصورينها؟ هيدي بالبيت، بالبيت عند جيسيكا، بالبيت عندهم غرفة الضيوف. لا هي بغرفة الضيوف عندهم بالبيت، هي هون البيانو. Oh, that's yeah. جيسيكا. No, this. نيس أحمد. Yeah. وجيسيكا ما كانت معه. Yeah, yeah, I know. بس But she left early, right? ثاني prime. وهو هو اللي بعده. هو رابع prime يمكن، والله مش فاكر. ثالث او رابع. مين هدول؟ جيسيكا، اخوات جيسيكا. مين جيسيكا؟ طيب جيسيكا نجم ستار اكاديمي السنة الماضية. طيب don't change the page.